الايطالي معنا. بالعربية. يا bien sûr، ياك معك عنتر يحيى سيدي، ما تعرفوش بالعربيه. ماهوش موالف بالميكرو. نبداو مع الشاويه. يقولنا كلمة سيدي، يضحك. واش الكلمة اللي بغيت تسمع اخويا؟ خلنا شوفيت 45 minutes تني بلي شوف هذاك شا تني 45 minutes لعب ديك les joueurs شا. انا ما كلمنيش هذاك المدرب تاع اللياقة البدنيه. ايه. ما ندير لي تقرير ونشوفوا الحالة نتاعو. لا لا، ما كانش هذا الشيء.